انا بعدا في البرد راه كنبدا نخمم، شي مرة كنقول ما كرهتش نخشي رجلي في جيبي بكثرة البرد اللي كاين في خنيفره، ما كاينش المزاح. عرفتي انا واحد المرة كنت في البلاد غادي فوق واحد البغل موديل 86 مديواني ب 94، هو يبان ليا البرد جاي هو ولادو، حالف ما يمشي حتى الصيف. عرفتي اش جاي معاه ولا؟ وجايب معاه غير السميقلي والكز والزفزوفي، وجاية معاه تا مرتو تيقولوا ليها الليالي. ما كاينش المزاح. وهذيك مرتو الليالي بانت ليها هازه معاها واحد باقي صغير تيقولوا ليه الغربي. هذاك الغربي ما كرهتش كون شديتو ودرتو في شي خنشه ولا في شي sac ونسد عليه حتى شهر 8 ونخرجو نتبرد به. ما كاينش المزاح. عرفتي حنا في البرد ولا كي تنوليو كارمين. حنا هاد الحركة هادي راه كنديروها ماشي الحيدوس ولا شي حاجة، هادي راه غير كنسخنو بها باش ما نكرموش. ايه لحقاش الا بقيتي وقفتي هنا في خنيفره غادي تكرم. حنا راه في خنيفره ما كنتسالموش، كنتسالمو غير من بعيد حيت نكونوا كارمين. الا مشينا تتسالمنا من حنا كتسمع التقرقيب بحال الخاوي.